اشترك الآن وفعل زر الجرس ليصلك كل جديد من قناة عزيز. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم أخوتي الطلبة أخواتي الطالبات، أهلا بكم في هذه الحلقة ديال اليوم. إذا اليوم غنقراو على الفونكسيون انجيكتيف وسوبجيكتيف وبيجيكتيف، وغنعرفو اشنو كتعني انجيكتيف وشنو كتعني سوبجيكتيف وشنو كتعني بيجيكتيف. إذا نبداو. أول حاجة هي اون فونكسيون انجيكتيف، مثلا نقولو على اف انها انجيكتيف. إذا une fonction de g est dite injective si et seulement si pour tout réel à l'image correspond au plus à réel de domaine de définition. إذا كتقول لينا سيدنا كنقولو على أن واحد فونكسيون g est injective إذا وفقط إذا كان لجميع الإيماج خاصهم خاصهم يكون عندهم سابق على الأكثر، ماشي على الأقل، على الأكثر، يعني سابق واحد فقط أو ما عندهمش سابق أو بلو، يكون عندهم سابق أو ما يكونش عندهم سابق. على الأكثر ان سول غيال دو دومين دو فينيسيون، يكون عندهم واحد السابق في الدومين ديال فينيسيون. وفي النوتاسيون ماثيماتيك قلنا دابا الا كان عندك واحد x1 و x2 كينتميو لمجموعة البداية أو الدومين ديال الجي، فإذا كان عندنا واحد التساوي اللي هو أنه جي لي x1 كتساوي جي لي x2، فخاص داك x1 يساوي x2، أي أنه هو نفس x، خاص يكون نفس x، ما خاص يكون شي x آخر ديفيرون على داك x. إذا غومارك عندنا لا فونكسيون بيريوديك الدالة الدورية اي اوتوماتيكمون نون انجيكتيف، الدالة الدورية ماشي انجيكتيف. علاش؟ لأنه دابا إلا خديتي الدالة الدورية كتكون بحال هكا، مثلا هذا هو اكس كتكون بحال هكا. إذا مشيتي لإيكغيك شحال من سابق عنده ما لا نهاية من السوابق، وهنا قالك خاص يكون عنده على الأقل واحد، على الأكثر أقصد، على الأكثر واحد، مخاصش يفوت واحد. إذا فهذه نون انجيكتيف. en termes d'ensemble le cardinal de x est inférieur ou égal au cardinal de y. دابا إلا خدينا مجموعة البداية ومجموعة النهاية، فخاص هداك ديال مجموعة البداية خاص يكون inférieur ou égal، أصغر من أو يساوي الكاردينال ديالو هو عدد الإليمونات اللي فيه، عدد العناصر. مثلا هنا عندك 3 العناصر، هنا عندك شي 6 العناصر ولا 5 العناصر. المهم خاص عدد الإليمونات هنا خاص يكون انفيريور أو إيكال عدد الإليمونات هنا، وخاص كل إليمون هنا، كل إليمون خاص يكون عنده على الأقل صورة، ماشي على الأقل، على الأكثر، على الأكثر صورة. يعني هذا عنده صورة وهذا عنده صورة وعنده صورة، وخاص كل واحد فيهم تكون عنده صورة مختلفة على الآخر. هذا الصورة ديالو ها هي، هذا الصورة ديالو ها هي، هذا الصورة ديالو ها هي. وغتكون شي عناصر من إكريك ما عندهمش الصورة، ولكن داكشي مكاينش حتى شي مشكل. اوكي، مثال ناخد هاد الدالة اللي هي معرفة من إغ لإغ، إكس ينتمي إلى إغ، هنا إف ليس تساوي إكس بلس إكس، إكس بلس أن. دابا خاصنا باش تكون انجيكتيف، كتبها هنا انجيكتيف، خاص إف لواحد إكس كيساوي واحد إف لإكس إيغريك، إف لإيغريك خاص تكون إكس كتساوي إيغريك. خاصنا نديمونطريو هادي. اوكي باينة. إلا باش نديمونطريو هادي نعوضو، لدينا إف لإكس كتساوي إف لإيغريك، كيستلزم لينا بلي أنه إكس بلس أن كتساوي إيغريك بلس أن. هادشي باين. نسامبليفيو بأن يبقى لنا إكس يساوي إيغريك. إذا هاد الفونكسيون إي انجيكتيف، اوكي. دابا ناخدو مثال آخر. هنا واحد الدالة معرفة من إير لإير على شكل إكس كاري بلس أن. مثلا إكس كاري بلس أن،
دابا إلا عندنا اف ل إكس كتساوي اف ل إيكغيك، هاد الدالة كيستلزم لينا بلي أنه إكس كاري بلس أن كيساوي إيكغيك كاري بلس أن تمبليفيو بأن، غيبقى لينا إكس كاري كيساوي إيكغيك كاري. هادشي كيابليكي لينا بلي أن إكس يساوي إيكغيك و إكس إيكال أ موان إيكغيك. إذا هاد الدالة ني با انجيكتيف، ني با انجيكتيف كار مكانش هاد التساوي، كاين ولكن كاين حتى هادي، دونك مكانش هاد التساوي. و اصلا الا رجعتي ميبيان ديالها مثلا هنا اكس هنا إيكغيك غتعطيك دالة بحال هكا، كتمشي حتى لصفر، هنا مثلا واحد تجي بحال هكا، وغتلقى بلي أنه كل إيكغيك عندو جوج إكس. دابا كل إكس، ها إكس لي قلت، ها إيكغيك ها إكس مثلا، عندهم نفس الصورة، ولكن إكس ديفيرون أ إيكغيك. فهمتو كيفاش؟ يعني في هاد الحالة إف ديفيرون إيكغيك، إذن هادي ماشي انجيكتيف. إذا نرجعو دابا نكملو. إذا بالنسبة للسيرجيكتيف فكنقولو على أن واحد الفونكسيون هي سيرجيكتيف سي سيرمون سي تو غيال دو ليماج، جميع الغيال ديال ليماج كوريسبون او موان، على الأقل ماشي على الأكثر بحال الأولى، هنا كاينة او موان المهم او موان ان غيال دو دومين دو فينيسيون. دابا قالك هنا إلا عندك واحد الدومين ديال ديفينيسيون هو ولا الدومين اللي بدينا منه، والدومين اللي مشينا ليه اللي هو إيكغيك، نعتبرو إكس و إيكغيك. دابا فهاد إيكغيك خاص كل إليمون، كل عنصر من هاد إيكغيك خاص يكون عندو على الأكثر ماشي على الأقل، أقصد على الأقل ماشي على الأكثر، خاص يكون عندو على الأقل، يعني يقدر يكون عندو جوج ثلاثة ربعة على حسب الفونكسيون، خاص يكون عندو على الأقل واحد كنسميوه بالسابق، واحد السابق. مثلا هادي عندها واحد وهادي عندها جوج، هاد السي عندها جوج، يعني على الأقل يقدر يكون عندها ثلاثة ربعة خمسة على حسب. المهم خاص كل وحدة يكون عندها سابق، هذا هو المهم. نوتاسيون ماتيماتيك قلنا لكل إيكغيك كينتمي لهاد إيماج دو المهم كل إيكغيك كينتمي لهاد إيكغيك الحمراء يوجد واحد إكس كينتمي لهاد إكس، بحيث إف ل إكس كتساوي إيكغيك، بحيث واحد إف ل إكس هنا كتساوي ديك إيكغيك. أو مارك أون تيرم دانسومبل لو كاردينال دو إكس سوبيريور إيكال أ كاردينال. إذا العكس ديال انجيكتيف هنا كيكون هاد الدومين ديفينيسيون الأول إكس كاردينال ديالو أو هاد الإليمونات اللي فيه كيكون كتر من هداك النهائي ديال الإيكغيك، يعني هذا اللي كيكون عندو كتر. وأيضا كل واحد كيكون عندو غير واحد أولا جوج أولا كتر. ناسيون ماتيماتيك كاردينال ديال إكس سوبيريور أو إيكال أ ليماج دو إف. واخا نمشيو نشوفو شي مثال. إذا في هذا المثال غنشوفو هاد الدالة اللي هي منعرفة لكل n ينتمي ل n إلى n زائد واحد ل n، يعني من n ل n. إذا الدالة عندنا هي n بلس 1. دابا بغينا نبينو بلي أن هاد n بلس 1 سي اون سيرجيكتيف. اش كتعني السيرجيكتيف؟ كتعني أنه لكل y كينتمي ل y كبيرة اللي هي مجموعة الوصول، قد الكاميرا، ننتمي لمجموعة الوصول، خاص يكون يوجد واحد إكس ينتمي لمجموعة الأولى أو مجموعة البداية، بحيث إف لإكس كتساوي إيكغيك.
إذا داكشي اللي غنبينو هنا. إذا بالنسبة لإف لإكس عندنا هنا هي إن بلس أن وكتساوي إيريك صغيرة ماشي إيريك كبيرة. عندنا هنا إن بلس أن. إذا هاد باش نشوفو واش هاد الكونديسيون مفيريفي ولا لا، غنقولو غنشوفو مثلا خاص يكون كل ان من ان قلنا بلي انها 0 1 2 الفوق ياك. اذا دابا الا خدينا دابا الا خدينا الا خدينا 0 هو الاول 0 الا عوضتي 0 تماك 0 زائد 1 هو 1 ثم 0 1 بلس 2 بلس 1 إيكال 2 2 بلس 1 إيكال 3. المهم بلاصة ان كتعوض هاد ان وكيعطيوك بالطبع كيعطيوك شي. هادو هما الإيكغيك، هاد إيكغيك الصغيرة هادي هادو هما و إكس اللي كينتمي لمجموعة الانطلاق ومجموعة الوصول. مجموعة الوصول ومجموعة البداية هما نفسهم هما ان. دابا ولكن كملاحظة هنا مثلا صفر، واش كاينة شي دالة بحيث اف لي ان كتساوي صفر؟ ما كايناش. علاش؟ مثلا دابا خديتي ان بلس ان إيكال 0 يتامبليك كو ان إيكال موان 1 ou or moins 1 n'appartient pas à n. donc هاد الدالة ديالنا ني با سورجيكتيف حيت كاين واحد ما عندوش السابق. كنتمنى تكون مفهومة. نكملو دابا ناخد نفس المثال ولكن في مجموعة زد. بالنسبة للمجموعة زد قلنا بلي انها ندير 3 النقط بحال هكا ثم موان 1 0 1 3 النقط، يعني هي بحال ان ولكن داخل فيها السوالب، هادوك السالبين داخلين فيها. إذا خدينا نفس المثال عندنا بمعنى ثاني أنه لكل إيكغيك ينتمي للزد يوجد واحد إكس ينتمي للزد، تلك إف لإكس كتساوي إيكغيك امبليك إكس بلس أن إيكال إيكغيك امبليك إكس تساوي إيكغيك موان 1 وهاد الشي ينتمي للزد. وهاد الكونديسيون كتفيريفيا لينا في الزد ولكن مكتفيريفياش في ان حيت ان مكانش لزيرو شيء سابق. اما هنا زيرو كان عنده السابق وكان عند جميع الاعداد السابقة حيت هاد إيكغيك موان 1 كينتمي لان. اما الا خديت دابا ان الا درتي إيكغيك موان 1 فنابارتيان با يوجد واحد إيكغيك باش تقول انه لكل إيكغيك ينتمي الى ان إيكغيك موان 1 ينتمي الى ان، فهاد عبارة خاطئة طبعا، لأنه إلا خديت مثلا إيكغيك يساوي 0 واش موان 1 كينتمي لإن؟ لا. أما بالنسبة للزد فهي صحيحة تنتمي إلى الزد إيكغيك موان 1 بارتيان الزد، هادي صحيحة هادي خطأ. نتمنى تكونوا تفهمتوا. انجيكتيف و سورجيكتيف. دابا بقى لنا بيجيكتيف. كنقولوا على ان فونكسيون اش هي بيجيكتيف سي سيلمون سي هي انجيكتيف اي سورجيكتيف في نفس الوقت. خاصها تكون انجيكتيف و سورجيكتيف في نفس الوقت. اذا خاص تفيريفيا الشرط ديال الاولى والشرط ديال الثانيه، الشرط ديال الاولى والشرط ديال الثانيه. هذا هو سورجيكتيف. فونكسيون بيريوديك اوتوماتيكمون نون بيجيكتيف. علاش؟ لانه قلنا انها ماشي انجيكتيف. لو كاردينال ديال الدومين ديال اش
كيساوي الكاردينال ديال الدومين ديال الايماج ديال اش. دابا هذا هو الدومين ديال اش، هذا الدومين ديال ايماج ديال اش، الصوره ديال اش. هذا مجال تعريف اش، وهذا مجال تعريف الصوره ديال اش، الصور ديال اش. هذه الصوره ديال هذه، والصوره ديال هذه، وهذه الصوره ديال هذه. اذا اكزامبل فقط. وهنا كنساليو مشيئة الله الى فيديو اخر. ما تنساوش ديروا لايك فيديو اذا عجبكم، واشتركوا في القناه، وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كاع فيديوهات في بريدكم الالكتروني.